دونك السلام عليكم، مرحبا عاوتاني بخوتي وخواتاتي المغاربه لي مغربان اون جينيرال. كيف ما قلت لكم هاد المره غادي نهضر لكم على لو سي في. واحد السيد كان دار اون سوجيستيون في لي كومونتير، قال لك دير لينا ماشي واحد بلوزيور بيرسون ايزون دي سا. و اليوم غادي نشوفوا لو سي في كيفاش كيدار على ميثود كنديان، يعني ان سي في كنديان كيفاش خصنا نديروه، كيفاش خصنا نحطوه باش حنا نتقبلوا ومنين بوستوليو لي سي في ديالنا لي بوست اللي حنا كنخدموا فيهم يشوفوهم بالاولويه هما الاولين، يشوفوا لي سي في ديالنا وناتيريو لاتونسيون دي ريكروتور. دونك لو سي في انا خديت واحد ليكزامبل، انا جو بونس كاين فيه دي زيرور مي اللي ناخذ عليه ليكزامبل هو لو سي في. دونك غنمشيو من لاباج الاولى. دونك كدير لو نون برينون بحال هكا كتحطو هنا. باغ لا سويت كدير التليفون ديالك، الايميل، كدير سكايب ديالك، هذا مثلا سكايب، كدير لادريس، يعني تو لي زانفورماسيون نيسير خصهم يبانو في لو توب باينين، وهذه كتحاول تعاودها في كلشي لي باج. دونك الا هبطنا لتحت غادي تشوفها في كلشي لي باج. فوالا دونك التروازيام باج عاوتاني ها هي كل واحد. هذا سي ان اكزامبل، ماشي بالضروره انه يكون فيه 3 لي باج، مي 2 باج انا جو فوا كو سي ان بون سي في، سي يقدر يكون في 2 باج. دونك البروميير شوز كون بو فير سي كنسميوها summary of qualifications، يعني كدير لي كاليفيكاسيون ديالك والسكيلز، يعني في هذيك الاكسبيريونس ديالك داكشي اللي تعلمتي، داكشي اللي كنتي كدير. يعني مثلا over 9 years of experience in business development and a business manager or business management، كاين اخطاء، and sales management. So strong background in communication, marketing, management, estimation, analyzing, entrepreneurship, sales and finance. دونك كتمشي بحال هكا كتكتب لي سكيلز ديالك اون اونغلي. تقدر ديرها جوجل تراديكسيون اللي ما عندوش مع لونغلي بزاف، يكتبهم اون فرونسي ويديروا جوجل تراديكسيون ويشوف ولا يقلب اكزاكتومون. مثلا البوست اللي غادي تصيفط ليه انت، مثلا كنتي كتقلب في indeed.ca، ياك كنتي كتقلب في indeed.ca، لقيتي ان بوست، نمشيو كاع حنا ندخلوا لانديد نشوفوا نوريكم دي تكنيك. دونك فوالا كيف ما قلت لكم. دونك كتجي لانديد.ca، كتكتب مثلا دير كوك كندا فايند جوب، ياك مثلا حنا نديروها تيتر ديكزامبل شورت اوردر كوك. نمشي لاي واحد مثلا غادي نختار بريب كوك لاين. هذاك لو بوست كيكتبوا لك الديسكريبسيون ديال البوست عندها فول تايم تمبوراري، يعني انا هذاك البوست اللي غنابلاي ليه غنرجع لذاك السي في ديالي هنا. هاد الاوفرول سامري خصها تكون تقريبا قريبه لداكشي اللي كاين هنايا اللي كيطلبوه هما. انت responsibilities include keeping an eye on the details, ensure each dish prepared. يعني انت كتاخذ من هادشي، كتستنبط من هادشي وكتحطو في لو سي في ديالك قبل ما تابلاي. تقدر ديرها لاي بوست غتدفع عليه، تبدل هاد لابارتي الاولانيه، تشدها تبدلها وتبقى تادابطيها. يقدروا غادي يكونوا لي ميم كاليفيكاسيون باسكو سي طون اكسبيريونس، فهمتيني؟ ملي غيكونوا لي ميم كاليفيكاسيون انت غتمشي غير تحط لا ميثود كيفاش حاطين هما داكشي، باسكو هادوك لي ريكروتور اشنو كيديروا هما هادشي اللي كيحطوه ما كيحطوش او هازار، غير كيحطيه هكاك. ملي كيكونوا كيسيليكسيونيو في لي سي في، ملي كيجيو لي سي في بزاف وكيبداو يسيليكسيونيو هما ils font ils posent l'importance sur ça. هادشي اللي كيشوف، حيت هادشي اللي باغيين هما خاصهم اكزاكتومون هذاك لي كاليفيكاسيون ولا السكيلز ديال داك لا بيرسون اللي غتخدم عندهم خاص يكون عندها هادشي. دونك اوتوماتيكمون انا خصني نجي نشوف هادشي الاول شنو كيطلبوا هاد الناس ونموديفي. لقيت ما نموديفي في لو سي في ديالي اشاك فوا ماشي مشكل، نبقى نموديفي با د بروبليم قبل ما نبوستول. دونك قلنا كتزيد حتى لا لونغ ديالك. وهذا هنا انا ما عجبتنيش واحد الحاجه، دوز ليكسبيريونس ديريكتومون الوغ كو فين هي القرايه كاينه في الاخر، شتي؟ دونك انا القرايه ما غاديش نخليها هنا، القرايه غادي ندير لها كوم سا، ندير جست ابري هاد السكيلز لعيبه هكا هكا. ما جاتش هذيك نديرو حنا نهبطوها كاع
فوالا. دونك بور ليدوكاسيون قلت لكم اخوتي غادي ندير هكا، نحط ليدوكاسيون هنا جوست من ورا داك السامري، و وما نكراش انا هاد ليدوكاسيون ما عجبتنيش بحال هكا غير السميه ديال الدبلوم وهذا. اشنو غادي ندير؟ غنزيد ديتاي ديال شنو قريت في داك الدبلوم، نكتب نعمر شي شويه واحد دو فراز يكونوا مزيانين شنو قريت لي سكيلز اللي قريت اكزاكتومون. هنا عاوتاني كنقول لكم نقدروا نرجعوا للسيت ويب ونشوفوا شنو طالبين هما في القرايه، ولا كانوا زايدين شي حاجه فريمون سبيسيفيك نقدر نزيدها انا، فهمتي؟ وعندي انا عرفت بلي راه عندي نقدر نزيدها. فوالا كنهبطوا البروفيشنال اكسبيرينس، كدير فود سيرفيس سوبرفايزر، ولا كدير شنو البوست ديالك، كدير لا دات فاش خدام، كدير جوست لتحت لادريس لونتربريز اللي خدام عندها، تدير لادريس وتدير سكيلز، ماشي سكيلز مي لي تاسكس اللي عندك اللي كدير، شنو كدير في داك لو بوست ديالك، كاع داكشي كتكتبو بوين باغ بوين. لا ميم شوز 2013 2018 كتكتب كلشي هادشي. فوالا كل اكسبيريونس عندك كتحط لها لي بوين اللي كنتي خدام، لي تاسك اللي كدير في ديك لا سوسيتي اكزاكتومون، كلشي لي زيكسبيريونس ديالك كتحطهم كاملين. واحد الحاجه تقدر تزيدها بحال دابا مثلا هنا في هذا لو بوست كتزيد مثلا كي اشيفمنتس، يعني كدير واحد الكلي شي حاجه درتيها في هذيك الشركه انت سبيسيال خاصه بك، مثلا ساهمتي في لوغمونطاسيون ديال الشيفر دافير بنسبه كذا، درتي شي حاجه انوفيتي شي حاجه، صوبتي شي حاجه في السيرفيس جديده، فهمتي؟ دونك كتحاول تبدا تزيد من راسك شي حاجه درتيها، كتفكر شي حاجه درتيها في ديك لونتربريز وتزيدها كوم كلي وكديرها هكا اون غرا، فهمتي؟ كتهايلايتيها كتولي بحال هكا باينه في الاخر درتي شي حاجه زوينه. ملي كنساليو كنساليو لي زيكسبيريونس كلهم، كنجي الا كاين شي حاجه كديرها ديال الفولونتيرين ولا شي سبور ولا شي حاجه كديرها وكتكتبو لتحت. دونك نتوما السي في انت راه تقريبا راه ولا في 2 باج، يعني هادي راه الا قاديتو وصوبت ليه غير سميتو غادي يولي 2 باج. دونك هذا هو السي في، سي با سورسي، ما تزيدش تصويره. اول حاجه انا كنقولها ما تزيدش تصويره، ما ديرش تصويره باسكو هاد الناس علاش ما تزيدش تصويره؟ ماشي حيت راسيست، بالعكس لو كونترير، حيت هما ما كيبغيوش هذاك لو ريكروتور يتاثر بلا فوتو. لا فوتو كتشوفها كتولي كيبانوا لك حوايج اخرين، فهمتي؟ كيقدر يولي الا كان كتولي قضيه سونتيمونطال، كيقولوا شويه ديال الفيلين كيولي كيخدم. هادشي الخدمه ما فيهاش الفيلين عندهم، يعني ما ديرش ليا تصويرتك، ما بغيتش نعرفك واش كحل واش بيض واش سمر واش، ما بغيتش نعرف انا، بغيت نعرف لي كاليفيكاسيون ديالك شنو كتقدر دير باش غتعاونني في الشركه ديالي، فهمتي؟ هادشي اللي كيبغيو يعرفوا. دونك هذا ما كان. الا بغيتو انا غنخلي لكم هذا لو سي في اون بياس جوينت، ولا اللي بغى الموديل غير يكتب لي في كومونتير ويخلي لي الايميل ديالو نصيفطو ليه احسن كاع. اون فا فير كوم سا. دونك هاد الفيديو ما بغيتش نطول فيها بزاف، هذا هو لو سي في. غادي ندير واحد لا فيديو اخرى جوست جايه بروشينمون كتهضر على ديتاي ديال ليميغراسيون اونكور ديال كندا، واحد البروغرام جديد عاوتاني غادي يتحل هذا العام 2020 زوين، وغنهضر غنبدا شويه في الديفلوبمون بيرسونيل. دابا سيادنا كيف باش ما نعطلوش، شيريو لايكيو سبسكرايب، شيريو لايكيو سبسكرايب. هذا عاوتاني تقلت عاوتاني في الفيديوهات عاوتاني باسكو كيبان لي عاوتاني داكشي شويه قليل. 70% ديال الناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ما تيسبسكرايبوش وما تيديروا لا لايك لا شير، 70% يا اخواني. يلاه 28% ديال السبسكرايبر اللي كيشوفوا لي فيديو واللي هما مشاركين وكلشي. دونك ماشي مشكل، الله يسخر لكلشي، ونشوفكم في لا بروشين فيديو.